التحضير للبطولات بيختلف من شخص لشخص، بمعنى كل جينات بتختلف من شخص لشخص في سرعة استجابة الجسم نفسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم كابتن عمرو فليكس، وحلقة النهاردة هنتكلم فيها عن أسرار التحضير للبطولات. يلا نبدأ. موضوع النهاردة ملوش قاعدة أساسية ولا قاعدة ثابتة يقدر يمشي عليها اللاعب. التحضير للبطولات بيختلف من شخص لشخص، بمعنى كل جينات بتختلف من شخص لشخص في سرعة استجابة الجسم نفسه. التحضير للبطولات بيختلف اختلاف كبير عن الضخامة أو التنشيف، وبيحتاج منك خطوات مدروسة ونتائج متقدمة يوم بعد يوم وأسبوع بعد أسبوع. والنهاردة أنا عامل لك الحلقة دي مخصوص عشان تقدر تعمل لنفسك جدول خاص عشان تقدر تحضر للبطولة بنفسك. زي ما قلت لك المدة بتختلف من شخص لشخص وعلى حسب نسبة الدهون في جسمه. وفي العادة أي مدرب محترف بيحط جدول مكون من 16 ل 20 أسبوع بالنسبة لأي لاعب نسبة الدهون في جسمه كتير، وبيدي جدول من 12 ل 16 أسبوع بالنسبة للاعب اللي جسمه ما فيهوش نسبة فات كتير، وممكن يزود له 4 أسابيع عشان ما يهدرش العضلات بتاعته. الخسارة السريعة في فقد الدهون في الحالتين مش صح، لأن ده بيكون صعب على الجسم بشكل كبير، وأغلب الرياضيين بتزود برامج الكارديو بشكل كبير عشان تقدر تخس في وقت قصير، وكمان بتقلل في نسبة السعرات الحرارية بشكل كبير. وهنا هتلاقي جسمك مش متعود على المجهود الكبير ده كله في وقت واحد. غلط جدا ان انت تقلل في سعراتك الحرارية مرة واحدة وتبدأ تزود في تمارين الكارديو في وقت قصير بشكل كبير، لان انت لو جسمك فيه شوية عضلات هيروحوا. ودي اهم النصايح اللي انت لازم تاخد بالك منها في بداية تجهيزك عشان ما تقعش في الفخ ده وعضلاتك تروح. لازم تدرس جسمك كويس جدا وتحسب سعراتك الحرارية قبل التجهيز للبطولة عشان تبدأ صح. اول حاجة في تجهيزك هتحسب المدة بتاعتك على 16 اسبوع وتقسمها على 4 مراحل، كل مرحلة تقيم فيها نفسك عشان تقدر تزود الكارديو بتاعك وتقلل السعرات الحرارية ببطء، وجسمك يبدأ ينزل ببطء، ما ينزلش مرة واحدة. نزل مرة واحدة عضلاتك راحت. أول مرحلة هتبدأ بيها ودي المرحلة الأولى، ودايما المحترفين بيبدأوا بيها، ودي بتبقى مرحلة تجريبية بيقوم فيها الأول بدراسة الجسم وسرعة استجابته في الأول، ويبدأ يعمل جدول مكون من تمارين ودايت وسعرات حرارية محسوبة، ويبدأ يحسب السعرات الحرارية كويس، ويقوم بطرح من 200 ل 500 سعر حراري من كم السعرات الحرارية اللي بتخش جسمك خلال اليوم عشان جسمك يبدأ يطرد المية الزيادة في أول أسبوع. وهنا هيبدأ الجسم يحرق الدهون بتاعتك من ثالث أسبوع، لكن النتائج مش هتكون زي ما انت متخيل، عشان هنا احنا مش محتاجين الكارديو في أول 4 أسابيع عشان جسمك ما يتعودش على ضغط الكارديو الزيادة عليه. ونبدأ نخش في المرحلة الثانية، والمرحلة الثانية دي مكونة من 4 أسابيع برضه بتكون عبارة عن دايت وتمرين. وهنا بنبدأ في تمارين الكارديو فيها، والكارديو فيها بيبقى عبارة عن ربع ساعة لمدة 10 أيام وتكون الصبح على الريق. وهنا تبدأ تبان النتيجة على جسمك لأن أنت معودتش جسمك من البداية على تمارين الكارديو، وتبدأ بعد كده تزود تمارين الكارديو. احنا قلنا إن احنا هنلعبها أول 10 أيام ربع ساعة، بعد كده نزود 5 دقايق في ال10 أيام التانيين. بعد كده بنبدأ نخش في المرحلة الثالثة لأنها بتختلف من شخص للتاني في الجينات الوراثية زي ما قلت لك. والمرحلة الثالثة دي بتبقى أصعب مرحلة لأن دي لازم تقنن فيها سعراتك الحرارية وتركز في الدايت بتاعك اللي انت عامله. وفي المرحلة دي لازم تحسب كمية المية وكمية الملح وتحسب التغذية بدقة شديدة. وعشان تبدأ تحسب المية بتاعتك اللي هتشربها قد ايه، هتشرب لي 60 مللي جرام لكل كيلو من وزن جسمك على مدار اليوم. بمعنى يعني لو انت وزنك 70 كيلو هتضرب في 60 مللي جرام من وزن جسمك، تقريبا 5 لتر في اليوم. ونيجي هنا لنسبة الملح المطلوبة اللي جسمك محتاجها، هتدخل لي من جرام ونص ل 2.5 جرام لكل وجبة على مدار اليوم، عشان النسبة الكبيرة في الصوديوم دي هتحبس معاك مية ويبدأ جسمك يخزنها تحت الجلد. ونيجي للنظام الغذائي عشان تعرف انك ماشي صح في النظام الغذائي بتاعك وان انت متمكن وماشي صح فيه وجسمك بيتقدم. توزن كل اسبوع وتدرس جسمك كويس جدا وتشوف جسمك محتاج ايه وتبدأ تعمله. وبعد كده نبدأ نحسب السعرات الحرارية بتاعتنا. تحسب سعراتك الحرارية، تحط 40 سعر حراري لكل كيلو في جسمك. يعني لو انت وزنك 80 كيلو تضربه في 40، يعني انت محتاج 3200 سعر حراري. وتبدأ تطرح من ال 3200 سعر حراري كل اسبوع من 200 سعر حراري ل 500 سعر حراري خلال اليوم عشان الحرق يبدأ يزيد في جسمك بشكل طبيعي. وتاخد بالك كويس جدا من عملية طرح السعرات الحرارية
عشان ما تقعش في فخ السعرات الحراريه وجسمك يبدا ينزل العضلات بتاعته. لما تيجي تطرح السعرات الحراريه بتاعتك، الاولويه لطرح السعرات هي الكربوهيدرات. ما تحاولش تطرح سعراتك الحراريه من الدهون الصحيه ولا البروتين. نيجي بقى لفتره التنشيف. في قاعده بتقول ان الجسم بيحتاج 2 جرام كارب لكل كيلو اثناء فتره التنشيف، وبيحتاج من جرام ونص ل 2 جرام بروتين عشان جسمك ينشف والعضلات تبدا تبان فيه. ونيجي بقى لتمارين الكارديو في فتره التحضير، ودي بتعتمد على نتائج اللاعب. ما ينفعش وما انصحش ان انت في بدايه تجهيزك تبدا بتمارين الكارديو مره واحده، عشان جسمك مش هيستجيب ليها في الاول بشكل كبير. ممكن تبدا فيها بس بشكل تدريجي، وتبدا تنزل منها برضه بشكل تدريجي، عشان نسبة الحرق في جسمك تبدأ تزيد بشكل طبيعي، ويبدأ جسمك يشتغل على الدهون اللي في جسمك بطريقة طبيعية. يعني لو تابعت المدرب العالمي كريس أسيتو، ده مدرب محترفين معروف جدا، هتلاقيه بيقوم دايما بتغيير مدة الكارديو لمدة من 20 ل 25 دقيقة، ويبدأ بعد كده يزود المدة ل 30 دقيقة، وبعد كده ينزل المدة ل 20 دقيقة، ويرجع يزود المدة تاني 25 دقيقة، وبعد كده يبدأ يدي الجسم 3 أيام راحة، ويبدأ يعيد تاني من أول وجديد تمارين الكارديو لحد ما يطلع ل 40 دقيقة لحد قبل البطولة. ويجي قبل البطولة ب3 أيام يقطع تمارين الكارديو تماما. طيب إيه أفضل وقت لتمارين الكارديو؟ أفضل وقت لتمارين الكارديو هو وقت الصبح، عشان نسبة الأنسولين منخفضة ونسبة جروث هرمون بتعلى مع تمارين الكارديو، فلازم تحافظ على هرمون النمو في جسمك لأكبر وقت ممكن عشان تقدر تتخلص من الدهون ونسبة الحرق عندك تزيد. نيجي لآخر الأسبوع قبل البطولة، وهي مرحلة الدبليت. بنقوم بتفريغ الجلايكوجين اللي في العضلات ونقوم بتحميله من اول وجديد، وفي الوقت ده عضلاتك بتبقى محتاجه نسبه كارب ونسبه جلايكوجين بشكل كبير. وهنا تاخد بالك من كميه الميه اللي داخله جسمك، عشان لو دخلت كميه ميه زياده عن الحد اللازم تبدا الكربوهيدرات تحبس ميه في جسمك، وهتلاقي عضلاتك صغرت وبقت فلات. نظام التغذيه الوقت اللي قبل البطوله باسبوع ده نظام مهم جدا لازم تركز فيه، وتكون مدقق في كل السعرات الحراريه وفي كميه البروتين اللي داخله جسمك، لان اي غلطه هتروح منك البطوله. افضل حاجه في الاسبوع دوت ان انت تقدر تقسم وجباتك على 4 مراحل خلال الاسبوع اللي قبل الماتش. ازاي؟ هقول لك ازاي. ركز معايا في الحته دي كويس قوي. هتاخد لي نص جرام كارب لكل كيلو، وهتاخد جرام ونص بروتين او 2 جرام بروتين، و8 لتر ميه قبل الماتش 6 ايام او ب7 ايام، ومن جرام ونص ل 2 جرام ملح كل وجبه انت بتاكلها. بعد ال3 ايام تاخد 0 كارب وتدخل جرام ونص بروتين لكل كيلو مع 9 لتر ميه مع جرام ونص ملح ل2 جرام. هتلاقيني حاطط لك الجدول قدام عينك تقدر تحفظه وتقدر تشوفه عشان تقدر تحسب النسبه صح. يا رب تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. السلام عليكم ورحمة الله.